مرحبا، أنا حمزة رزوق وسأرافقكم اليوم للاطلاع على مشروع مميز. فيلل في قلب إسطنبول الآسيوية وسط الطبيعة، ستعيشون في استقلالية تامة. دعونا نكتشف المزيد. في مشروعنا الجديد سننقلك للعيش في قلب الطبيعة. مشروع فيلل فخمة في قلب طبيعة القسم الآسيوي من مدينة إسطنبول. 85 فيلا فقط موزعة على 100,000 متر مربع، 70% منها مساحة خضراء وخدمات اجتماعية راقية. 85 فيلا بمساحات مختلفة وأنماط تبدأ من 4+2 وصولا إلى 10+2، بالإضافة أيضا إلى وجود 4 قصور في هذا المجمع الفخم في قلب الطبيعة الخلابة. في مشروعنا الجديد ستعيش بأتم معنى الكلمة في استقلالية تامة وسط الطبيعة بهواء نقي ومناظر خلابة. جميع الفلل تحتوي على مسابح خاصة بأنماط مختلفة ومساحات متعددة. هذه الفلل الراقية تحتوي أيضاً على حدائق خاصة بمساحات مختلفة وتصميمات راقية. في هذا المشروع المميز نسبة اكتمال الأشغال وصلت إلى 85% في مختلف الفلل. نتابع معكم الآن هذه الفيلا النموذجية. للمزيد من التفاصيل زوروا قناتنا على يوتيوب وباقي منصات التواصل الاجتماعي. نسعد بخدمتكم.